Un gâteau d'anniversaire facile et surtout pas cher. حلوة عيد ميلاد اقتصادية وسهلة في تحضيرها. القاطو يتوالي مزاث يسهل وغلاي ثارة شوية les ingrédients اد نخدم ال gâteau l'anniversaire. Avant أزول فلاون اك عند ثليمك كرا وين يدي تحسيسن كرا وين يتفرجن la chaîne ينو كل يوم طبخة مع مريم. Soyez tous les bienvenus. نبداو بالمقادير اللي هما تاع la génoise اللي فاتت في ال biscuit roulé اللي درناها في la vidéo تاع ال biscuit roulé. 5 بيض ولا 6 الا كانوا صغار كيما انا لقيت حبيبات تاوعي الصغار درت 6 مع 5 تاع السكر. نشعل ال pétrin ديالي ولا بال batteur ولا بال bras mixeur اللي عندك باش يطلعهم bien ونتحصلوا على un appareil mousseuse كيما رانا نشوفو هنا. نزيد ن rajouter مغرف كبيرة تاع le zeste citron، نزيدو 2 مغارف تاع قهوة تاع vanille، ونخليهم même temps le batteur او يحرك حتى تطلع bien l'appareil هذيك يا اخي يندمجوا كامل المقادير. هنا عندنا 5 زيت، 5 مغارف اكل زيت، donc نناد 5 نتملالين الا تي مزيانين 6، اسنرنو 5 تغنجاوين السكر، ومن بعد اسنرنو سنان تغنجاوين le zeste citron، سنان تغنجاوين القهوة la vanille، ومن بعد 5 الزيت، ومن بعد 5 ومن يحمان tiède. Donc قلنا و5 مغارف تاع الماكلة تاع الماء فاتر، تسمى سخون ماشي سخون يغلي. Voilà en même temps يحركوا le batteur. هنا رانا نشوفو كامل العناصر تاعنا ندمجو، وهنا لحقنا la farine. نبداو بزوج مغارف كبار تاع فرينة، نطاميسيوهم bien sûr، نزيدو la levure تاعنا، sachet تاع la levure نطاميسيوها تانيت، ونكملو la farine اللي بقات لنا 3 مغارف الاخرانيين نطاميسيوهم toujours. Donc نكمل la farine ناغ نعل سناتي من زويا، دورا نكمل les 3 تينكورا 3 تينكورا، ونحرك العقل comme toujours باش l'appareil ناغ تغلايا راه تقيم toujours تولي كنيا سيو كسار ديو ساون. اد نرفد l'appareil سيو كسار ديو ساون انا ما نشكش ماك la farine ناغ داخل. Donc حتى ندخلو la farine من الداخل نحركو غير بالعقل من التحت للفوق من التحت للفوق كيما راكم تشوفوا. وهنا ال plat تاعنا كيما قلت لكم la dernière fois de préférence le papier cuisson، نزيدو ندهنوه بالزيت الطرف هذوك وين ما كاش papier cuisson نزيدو ندهنوه مليح باش ما يلصقلناش، نيفيتيو كاع المشكل تاع تلصق وتجيك سهلة. هكذا نفرغوه، نسيو نطلعو ال récipient هذاك شوية للفوق باش تقاردي toujours الهواء هذاك لداخل، وتخرج لنا كي طيب لنا تخرج لنا toujours شوية عالية. Voilà donc نسيو نيطاليو la pâte تاعنا تجينا كاع متساوية. Donc نسيو نقعد l'appareil ناغ la pâte ناغ باش تدساكو كيف كيف تسال الجهة تولي الجهة تذر. Voilà نشكشمي تاع الكوشة pendant 20 minutes même pas، غير تكي وتزويغ شي طوح تنجبد داين جبديتيد نريس torchon يفزق humide هكا سيساون نريس un plat باش تزيد نقلب facilement وتزيد نكس facilement ال papier ني. Voilà كنت الزارم كيما كنتو تشوفوا البنات. Donc درنا كي جبدناها من الفوق درنا torchon مشمخ درناه من الفوق، درنا لها plat قلبناها تنحات facilement. وهنا بديت شربتها بال jus. Bon bien sûr avant كوبيت en tranches en 3 tranches باش تجيني avec des باش نديرو طبقات. Voilà الطبقة الاولى شربتها ودرت لها la crème، راني درت لها اختها من الفوق une deuxième tranche، نزيد نشربها نزيد ندير لها une crème وندير لها la troisième. وفي la troisième نيطاليوها bien ب la crème تجينا مساوية. Voilà. Donc ذيا نرناس نسويت ال jus تاع نتشينا، ال jus نتشينا نسويها ال jus، ومن بعد نرناس la crème، نرناس ولتماس la deuxième tranche، نرنا لاس ال jus، la crème، تورس نرنو la troisième. Voilà la troisième. دوك هنا la troisième شربناها تانيت، ونديرو لها la crème ونيطاليوها bien. هاكا تتوالي متثورة قشيشين. On va essayer d'étaler la crème. تيلي كيف كيف complètement droite. Voilà. وفي الديكور يا البنات كل وحده كيما تحب décorer. كاين اللي عندها تحب les fruits، تحب les concassés، chacun son goût. هنا درتها le plus simple du monde، le goût chocolat، la crème au chocolat، crème chantilly كيما اللي درناها في ال biscuit roulé، toujours la même méthode. Voilà. في الطراف toujours اللي عندها la poche à douille ولا n'importe quel sachet alimentaire تاع congélation ولا تعمري ب la crème تاعك، وتجيك العمليه تجيك سهله خير. Voilà، plus facile. Donc ذي تغشيشين la crème نا de préférence تينيك ساعة la poche à douille ناغ تشكاريني congélation تشكرت ويفكي، essentiel اتيلي تشكرتني alimentaire spécial cuisine. تشارمت la crème و تيطالي ماك الطروفني هدا سهلن. ومن بعد كيوسع غاسنا على غاسنا du chocolat concassé قلت طرافا كويس. ومن بعد la crème تاني des rosettes tout autour. ومن بعد سمير غاس le chocolat glaçage au chocolat. Donc هذا هو الشكل النهائي، يجينا ما شاء الله خفيف ورطب، والاهم يجي بزاف بنين. ونتمنى الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم، ونتمنى تجربوه في كاش مناسبة عيد ميلاد عندكم، لان هذه الوصفة تستحق التجربة، ومن اليوم ترجع هذه الوصفة معتمدة عندكم. Donc ثقشيشين راك تزريبت الكاطو وسيا امشي ديفا ان شاء الله وتعجب، وتمنى يعني هاتي تسيمت و تسيمت كاش occasion غورنوان une fête كاش fête ولا ال gâteau surtout ثقشيشين يستاهل vraiment تجربمت باش sûr يتسهم ترى كس les j'aime، les partages bien sûr. و ثيذا كي مازال يا abonné تاعنا هذا ابونيت باش اسنتي دياوت كري لندا جديد. اذا اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب les j'aime واللايكات وال partage bien sûr، واللي مازالوا مشتركوش يضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد من وصفات الاقتصادية والسريعة من مطبخ كل يوم طبخة مع مريم. Et merci d'avoir regardé.